السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين. وياكم محمد، رجعت لكم في مقطع جديد من server ما ادري شنو. okay، لا، ما عندي اسم ال server. نفس ما تشوفون رجعنا العالمي، وانا فوق علم العراق اللي فوق skin جواي. فنفس ما تشوفون صعدت هنا مو game mode. خلينا نحول الشاشة ونبدأ بناء المحل. طبعا المحل راح يكون محل مال دروع، خلينا نحول الشاشة وارجع. okay شباب، رجعت لكم. خلينا رايكم مكان مال ال skin. okay، اللي يسأل شنو هاي، سوينا هاي مال server عراقي كرافت. طبعا الفكرة مأخوذة، مو مالتنا، سواها العضو الجديد، يعني مال ender chest ما شنو. نفس ما تشوفون يعني مو كلها نفس الشي، ما تصير مثلهم. طبعا هنا راح يكون محلي، ما ماخذه من واحد، يعني فكرتي. نريد يسوي او يسوي مثله، فراح يكون 8 في 8. وهسه خلينا نبدأ بالشغل. Okay، هاي 1، 2، 3. Okay، okay، yep شباب. Okay شباب، طبعا شباب التعليقات قد نشرت فيديو، قلت لكم اللي يعرف حل ال TeamSpeak قتلتونا، يدخل ولا يدخل، شك ما تقولوا لي يريد يدخل، ما ادري يعني شو اقول له، يعني هو يعني حاليا مو server عالمي، يعني يدخل على ال Xbox. Okay، okay، لازم هنا انا ما اخلي. Okay شباب، okay شباب، نشيل هاي وهاي. Okay، ومن هنا نخلي بلوكات. Okay، هسه بعد يرادنا نصعد لي فوق. Okay، هسه حاليا ماشيين تمام. Okay، هسه نسوي السقفية. طبعا ردتها هيك يعني هو بعد محل مال دروع ما شنو، ما يحتاج اسوي عالي، وعلى مود يعني الواجهية تبقى حلوة. خلينا اكمل. Okay شباب، خلينا نطفي النت لان كل شوية يصير يحجون وياي ما شنو، فعلى اساس يحجون يخرب الفيديو كله. Okay. Okay. صار عندنا. Okay، هيك. طبعا هو اكو خطأ بالتصميم فوق، بس ليس، ما ادري شنو هو، اذا عرفه ماكو. يمكن هنا بلوكات، لا. Okay، خلينا نسوي الارضية. Okay، shovel ما عندي. Okay، ما قبل شوي سويت caving، لقيت 10 diamond، او ما قبل شوي، يعني اليوم لقيت 10 diamond. فاللي يسأل، اذا بعدين تشوفون تقولوا لي منين. والله تضوج. احتمال باكر اسوي بث مباشر، فما ادري. نزلت على برنامج مال بث ما ادري شنو، بس بعدنا ما مسوي. احتمال اسوي العضو الجديد، بس خلي يصير برنامج التصوير يعني يشتغل واسوي. Okay، اكيد الجو، والله ما ادري. Okay، هسه عندنا كملة الأرضية. بعد. Okay، انطق ذني. لا، طبعا. Okay، خطأ ما افتهمه. Okay، جاوب، راح اجي وياكم. طبعا هذا ابو صابر، ماك عليه اسم، ما عندي name tag. Okay، عندي من هذا الجم، انا من ذاك الكبار، بس ماكو، ما لحق اسوي. Okay، عيف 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 عيف. Okay، هاك. طبعا المشروع بعدين راكب الا الصور هذا العضو الجديد. Okay، يلا. Okay، صارت هاي فوق، بس اكو خطأ ما افتهمه. اذا نحط هنا هيجي يطلع حلو. Okay، nice، حلو. Okay، لحظة شباب. Okay شباب، okay صار عندنا هذا الشكل، بس من فوق ما عجبتني الوضعية، اكو خطأ، اكو خطأ كلش كبير. حلو، يمكن اقدر اسوي بيه طابق ثاني، بس ما اريد. اكو خطأ لي فوق ما دا افتهمه. Okay، خلينا نكمل المحل وبعدين اشوف شنو الخطأ. Okay، فلش هاي، فلش هاي. Okay شباب، حلو، بعد لازم نسوي لي جوا، هو شكله ما راح يكفي. Okay، ما كفى، خلينا نسوي. Okay، okay 40 عدد خرافي. Okay، اعتقد خلصنا. Okay، بس هاي اللي فوق موتتني، ما ادري شنو سالفتها. Okay، بس نفس ما تشوفون شباب، عندكم هنا هذا داخل المحل، طبعا هنا ما راح اخلي اي باب. Okay، نفس ما تشوفون، بس هاي اللي فوق ما ادري ايش صارت. خلينا نحل المشكلة شباب وارجع لكم. Okay شباب، رجعت لكم. طبعا هو مو هيك شكل، حاولت اتذكره ما لقيته، فبهيك شكل حلو. هسه نروح نسوي اللوحات وذن السوالف. بعد ايش نحتاج؟ بس اول شي خلينا اكل. Okay، اما عندنا هنا اكل ما عندنا، فدا نسوي آلة مال اكل ان شاء الله. مفلسين اكل، كل ما اريد اكل ماكو ماكو ماكو. هاي شغلة مخبرتنا. هلا ابو صابر، ما تريد تفلت؟ تريد هاي؟ ما اعطي. اقول ايش بيجي انا ركب طلع مصلحتي. Okay، ف جلد عندنا 9، مو خوش عدد، مو خوش عدد. Okay، Okay شباب، عندنا 9 مو خوش عدد طبعا، نحتاج بعد نسوي، ف ما ادري ايش راح يصير. Okay، عندنا هنا صناديق، عندنا صناديق، وايش نحتاج؟ Okay، خلينا هيك. Okay، ذكر ايش نحتاج بعد. نحتاج اني والله طبعا خلص الاكل، جبت خشب، نسيت اقول لكم عندي تقشف بالموارد، عندي انا بس ما طابخه طبعا. طبعا بيتي ما عدت عليه اي شيء، ايضا اسوي الطابق الثاني وارتبه. وراح نجيب beacon ثاني نحارب لنا wither boss، يعني نخلي واحد بالمنطقة، فشي يصير حلو. خلي هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. حلو هذا الشكل. هسه نسوي هنا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. okay، ستة. okay، okay، عندنا شكل الخارجي هذا نفس ما تشوفون. وهاي المنطقة كلها نريد نبنيها، نسوي مدينة كاملة. طبعا هنا أنا اريد اخلي الجانب الكبير، بس ما عندي للأسف. واحد، اثنين، 3، 4. والله اكو خطأ ما دا افتهمه. واحد، اثنين، واحد، اثنين، واحد. okay، اكو خطأ كلش كبير ما دا افتهمه. okay، على العموم نخل، والله خطأ خنفي. okay، عندنا السقف لازم يتعلى. okay شباب، علي وارجع. okay شباب، رجعت لكم بعد ما عليت السقف. okay، الفيديو طول شكله. بسرعة بسرعة بسرعة. ولا كان اكو خطأ. okay، هنا راح نخلي واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. تعالي. okay، عندكم هيك مثلا، وهنا أنا أيضا واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، هيجي و هيجي. okay، بعدين هيج، وبعدين هيج، وفلست. okay، مثلا راح اجيب دروع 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 دروع. okay، اشياء كل شغلة اللي اسويها والله موجودة. okay، الشغلة ما هي خلص عليها، فناخذ مثلا هذا وهذا، وبعدين رايكم في شي سريع. الفيديو طول وقوي النشر وذا السوالف تعبانة. okay شباب، okay، فتجي هنا مثلا عندك هذا الدرع، هنا راح يجي السعر يمه، فكل درع عندكم هذا النوع هنا سعره، هذا النوع هنا سعره، هذا النوع هنا سعره. ليش خليت فراغ بالنص عن هاي السالفة؟ وهذا النوع هنا سعره، هذا النوع هنا سعره، والى اخره. فكل واحد هنا سعره نفس ما تشوفون. واذا فتح هذا، راح يلقى هنا عنده انواع كبيرة منهن، فراح ياخذ اللي يريده ويدبل فلوس بالمكان. يساعدكم هنا مثلا عندكم هذا النوع، يجي يدبل فلوس هنا او المال بيش راح يصيرن ويطلع. بعد نسوي شغلة أخيرة، لا، لا حق، لا. okay. okay، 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 اركض، اركض، اركض. okay، lag، lag، شك، شك. ليش ماكو وحوش؟ لا والله جو، خل نروح نفلت، ننام، ننام. okay، خلينا ننام. okay، سيد هاي. okay، okay، okay. نجي ناخذ صوف من عندي. okay. مو هيك؟ لا بالعكس. Hello، تيهت. Okay، هيج نسوي استكات. Okay، استكات استكات. احط هاي. Okay، احط هذا هنا. هاي صار عندنا هواي خوش عدد. بعد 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 ناخذ، بس لا ماكو، بس لا ماكو، بس لا ماكو. Okay، عندي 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 عندي. Okay شباب، نسوي هيك هيك. Okay، على 4. فلست والله فلست. اوه، شلون هاي؟ Okay، تيهتها والله. Okay، انا اتذكر اثنين كانت، حتى اثنين ماكو. هيك صندوق. Okay، نسيتها، فخلينا اجيب هنا ورجعت. Okay شباب، رجعت لكم. طبعا نسيت اقول لكم هذا ال axe diamond، طبعا سويته من ال diamond اللي عندي لان ذاك موتنا الخشب. انا من جد ايه جبت ذني ونسيت شغله. Okay، بسرعة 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 بسرعة. والله الفيديو طول كلش، ترى يعني استعجل لان عندي مقاطع وين مثلا والله. Okay، هنا حلو حلو. Okay، والله اثنين على عدد. Sand. Okay. هنا واحد، هنا واحد. نفس الجريمة. Okay، نفس الجريمة. طبعا لازم نفس الشكل، بس انا راح اسوي بشكل سريع. ليش ما تشوفون شباب؟ عندكم هنا ثلاث مهملات. اول مطلوب هاي واحدة، اول مطلوب مهملات زبالة، زبالة، فتشمر بيها شي. Okay، بعد ما تشوفها. Okay شباب، اتمنى عجبتكم الحلقة. اذا عجبتكم طقنا ب like واشترك بالقناة اذا ما كنت مشترك، وقولنا اسم ال server العالم كيفكم. مع السلامة.